السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة لطيفة تيفي. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوصفة ديال اليوم بعيدة على الطبخ، ولكن فيها مكونات من المطبخ. في اي دار تلقاو هاد المكونات. هاد الوصفة اللي نفعتني انا بزاف شخصيا، وكيف تقاسموها معايا ناس الله يجازيهم بالخير. بغيت حتى انا نتقاسمها مع ناس، حيت كاينين بزاف كيعانيو من هاد البرد ديال هاد الوقت، هاد الانفلونزا، لا سواء كورونا او لا الانفلونزا العاديه اللي كتجي كل عام. وقلت علاش لا ما نصورش هاد الفيديو نحطو يستافدوا منه الناس. هاد الوصفه سهله مالا وزوينه، ماشي زعما شي وصفه اللي صعيبه باش اي واحد يقدر ياكلها. زعما ما كتجيش فيها شي مروره او لا فيها مش فيها شي مذاق خايب ولا. هاد الوصفه فيها غير ياغورت طبيعي لدانون مسوس، وفيها واحد المعالقه ديال الكركم اللي هو الخرقوم، معلقه صغيره، وفيها فص ديال الثوم، وفيها سكينجبير الخضر. كنعرفوا سكينجبير الخضر زوين في هذا الوقت البرد، وكنعرفوا الثومه حتى هي كتقوي المناعه وكتصلح للبرد، وكنعرفوا الخرقوم الفوائد ديالو كثيره. هاد الخرقوم كنديروه كنديرو دانون مسوس، وكنديرو معلقه ديال الخرقوم، معلقه صغيره بحال هكا، معلقه صغيره ديال الخرقوم. وهاد الفصيص ديال الثوم كنحكوه هنا في هاد دانون مسوس، وكنديرو هاد السكينجبير الخضر اولا سكينجبير طري حتى هو كنقشروه، كنحيدو ليه هاد القشره وكنحكوه حتى هو تقريبا معلقه صغيره ديال السكينجبير محكوك طري. كنديروه في هاد الدانون مسوس وكنخلطوه مزيان. بالنسبه لهاد الخليط منين كنخلطوه، السيد اولا السيده اللي مريضه ممكن كياكلوه حتى كيبغيو ينعسوا، عاده بعدا كيخلطوه وحتى كيبغيو ينعسوا عاده كياكلوه. غير كياكلوه كيتغطاو، راه ما نقولش لكم على العرق شحال كيكون، راه كيعرق بنادم بزاف بزاف بزاف. وفي الصباح راه كيصبح الحاله ديالو غاده في تحسن، المهم حسن من قبل بزاف ب1000%. نتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل لكاع الناس اللي مرض، وكنتمنى تجربوا الوصفه حيت راه ناجحه 100%، وراه زوينه بزاف وصحيه، كتقوي المناعه